مشغول بعبادات القلب كما يفعل بعض الجهال من العباد والمتصوفة. عبادات الجوارح لا بد منها، ولا يجوز التفريط فيها مع عدم الغفلة عن أعمال القلب. هذا ضابط. واضح. أنت مو تقول يعني منشغل في تزكية نفسي وفي عبادات القلبية، ما تهمني مال صلاة وكذا، يعني لا يجوز هذا. أنت لك أحسن من رسول الله، تورمت قدماه من قيام الليل. فما جاء به الشرع من أعمال الجوارح البارزة كالصلاة والصيام والكذا والدعوة إلى الله، هذا لا بد منها، لكن دون غفلة لما يقع في قلبك. يكون عملك خالص لوجه الله 100%، ما يقبل ولا بالمية، 99 مردود. جرثومة الرياء إذا حلت في القلب تبقى لها التأثير ويرفض العمل كله، لأنه لما جاءت في النهي عن الرأي عن الرياء وما إلى ذلك، ما قدر قال كذا قال كذا. رياء جرثومة خطرة هذه. لخطورتها بس نتذكر الحديث الذي فيه يأتي 3 رجال في هذا، يسألهم واحد عنده مال سويت به، واحد عنده كذا، واحد قاتل، قال وين سويت؟ قال قاتلت في سبيلك. قال كذبت، قاتلت ليقول الناس شجاع وقد قالوا. شوف، يعني واحد يروح للقتال ويهلك نفسه حتى يمدح بعد موته، هذا قد تأثير الرياء، هذا يهلك الإنسان. ولك السمو انت راح تولي، هذا حديث هذا صحيح. فمعنى ذلك أن العمل مهما كان ظاهرا وينتفع به المسلمون، لكن هو الخسران ويهلك، ما يمكن هذا. وهكذا المظهر وحده غير كاف للقبول وللتأييد ما لم يكن في القلب إخلاص كامل، دافع كامل لهذا العمل. أما إذا لا، يعني خالي هذا وقام بأعمال ظاهرة، هذه غير كافية، بل قد تكون دلالة على نفاقه أو على كمسجد الضرار. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا، مسجد هذا مسجد قد يصلي به المؤمن مخلصا، لكن لكون صار مصيد هذا لم يغني ولم يشفع له الظاهر. أول ما جاء النبي من المعركة أمره جبريل وأخبره بفعل ذلك، هدمه. فصار عنوانا لكل عمل ظاهره حسن، ولكن مقصده انكشف وهو الإفساد والإضرار كذا، هذا ما يشفع للظاهر، خلاص هدم المسجد. ولم يقل ولا يقال أحد لهم خليه، يمكن اكو واحد شيخ كبير يصلي لتصافي، يقول لا خلص انتهى. هذا درء المفاسد أولى من جلب المصالح. نعم اقرأ. يا شيخ، هل الحياء من أعمال القلب؟ الحياء يعتبر من أعمال القلب؟ كل شيء مصدر القلب، وما في القلب تترجمه الجوارح. ولذلك الدليل على ذلك أن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لأن إذا غيروا ما في قلبهم من خيانة إلى إخلاص، من صدق إلى كذا كذا، الأعمال تجي منسجمة مع هذا المغروس في القلب، لا يمكن إلا هذا. كالثمرة هي بطبيعتها بنوعيتها، إذا الجذر تمام الساق تمام الثمر يطيب، لا يمكن إلا هذا. ولذلك كان الاهتمام بإصلاح النفوس من القلب. هذا قاعدة قانون، إن الله لا يغير ما بقوم، يعني من حالة سيئة، من فقر، من خوف، من كذا، حتى يغيروا ما بأنفسهم. فقط أحببت عن السؤال هذا حتى في حديث النبي قال الإيمان 70 شعبة أعلاها قول لا إله إلا الله. صح، هنا صحيح هذا. هنا مسألة الإيمان هل هو قول وعمل أو هو قول يثمر العمل؟ الأعمال ثمرات، هذا اختلاف، لكن ظاهر النصوص أن الإيمان الاصطلاحي يشمل القول والعمل. ولا تبطلوا أعمالكم،
مال الصلاة، ما كان الله ليضيع إيمانكم، يعني صلاتكم. الصلاة لما تحولت القبلة. فمنهم من قال الإيمان هو عبارة عن قول وعمل، قول في اللسان وعمل في القلب، يعني النية وما إلى ذلك. فإذا أخذنا بهذا صار الإيمان شعب كثيرة. أما أجزاء من المعنى الاصطلاحي أو ثمرات الإيمان، والمعنى يعني الخلاف ما أراه يعني كثيرا، يعني واضح. إذا قلنا الإيمان يثمر هذه الأشياء، أو قلنا أن هذه الأشياء أجزاء مكونة للإيمان، نفس الشيء هذا.